مردوم طاب على الكلام، طاب روعة. هذه مدة تاع ساعتين. ها واجد. عندنا الدجاج farci باللحم، عندنا الدجاج farci بالداد، عندنا les cuisses، عندنا الدجاج farci بالروز، عندنا الدجاج farci بالقمح، عندنا بزاف انواع تاع الدجاج، عندنا اللحم خروف، عندنا اللحم تاع جدي، عندنا بوزلوف، عندنا ال dinde. ما شاء الله. طلع يا رؤوف، طلع طلع. ما شاء الله. هذا هو هذا الدجاج تاعنا هنا، هذا farci بالقمح وهذا farci بالروز، عندنا les cuisses. كما قلنا لكم المردومه تاعنا اليوم فيها زلوف. هذا زلوف تاع، عندنا زلوف تاع الخروف وعندنا زلوف تاع الجدي العنزي. اليوم الخميس، هذه هي المردومه تاع الخميس. عندنا فيها اللحم مردوم تاع جدي، هذا عنزي. عندنا les cuisses. اليوم الخميس، مرحبا بكم. عندنا الكتاف تاع خروف في المردومه اليوم، فيها ال dinde تاع شاورما مردومه هذه اليوم، فيها دجاج farci بالرز، وعندنا دجاج farci بالدقيق تاع القمح، وعندنا الدجاج farci باللحم، وعندنا دجاج farci بال dinde. هاي واجدة المردومه تاعنا اللي فيها الدجاج farci بال dinde، فيها les cuisses، فيها دجاج farci باللحم، عندنا دجاج farci بالروز، وعندنا دجاج farci بالدقيق تاع القمح والدرسه spécial من الداخل، هذا درناه جديد. مازال لنا الدجاج واحد اخر غدوه ان شاء الله، ولا نلونسوكم دجاج واحد اخر. عندنا اللحم تاع الخروف واللحم تاع العنزي واللحم تاع ال dinde، عندنا الزلوف تاع خروف والزلوف تاع ال dinde. هذه هي المردومه، راح نهبطوها درك تكون واجدة ان شاء الله على 12، تقعد ساعتين هذه المردومه وطيب ان شاء الله. هذه الاصل تاعها المردومه، هذه الاصل تاعها في الجزائر هي الصحراء الجزائرية. هذا الحطب راه يرجع جمر كما هكا، ونهبطوا عليه المردومه تاعنا. الطيب هي على الجمر تاع الحطب. بهذه الطريقة نهبطوه يطيب على الجمر، درجه حرارة عالية بزاف، ساعتين يخرج الدجاج طايب. رانا نرجع لكم بعد ساعتين ان شاء الله يكون واجد. مردوم طاب على الكلام، طاب روعه. هذه مده تاع ساعتين. ها واجد. عندنا الدجاج farci باللحم، عندنا الدجاج farci بالداد، عندنا les cuisses، عندنا الدجاج farci بالروز، عندنا الدجاج farci بالقمح، عندنا بزاف انواع تاع الدجاج، عندنا اللحم خروف، عندنا اللحم تاع جدي، عندنا بوزلوف، عندنا ال dinde. ما شاء الله. طلع يا رؤوف، طلع طلع. ما شاء الله. هذا هو هذا الدجاج تاعنا هنا، هذا farci بالقمح وهذا farci بالروز، عندنا les cuisses. هاي واجدة المردومه تاعنا. خلاص اروح دير داخل، اروح. هذا زلوف راه واجد. المردوم تاعنا اللي رميناه الصباح طاب زبدة. هذا اللحم تاع المردوم العنزي، هذا هو تاع جدي. مرحبا بكم. العشية ثاني عندنا على 5 تخرج، ثاني فيها جدي، فيها خروف. هذا خروف الكتاف طاب ما شاء الله، طاب زبدة. هاو الكراتا تاعنا، كراتا سلق راها واجدة اللي قلنا لكم ساعتين، هاي دايرة حاله. شوف كيف خرجت طيبة ما شاء الله، la couleur تاعها شابه. plat تاع gratin dinde، gratin سلق. هكا خرج ما شاء الله تاع شباب. نوريكم les plats اللي رانا نخدمو في مطعم مردوم. هذا plat complet spécial. هذه دجاجة garniture تاعها bien garnie، دجاجة هكا bien garnie. وشحال الشاف؟ هذه دجاجة garnie هكا bien garnie 160 الف. عندنا دجاجة garnie تاع 140 bien شابه. العائلات اللي يحبوا يجوا عندنا مرحبا بكم. ال week-end رانا مكثرين الماكله، عندنا بزاف اطباق بالمناسبه تاع ال week-end. عندنا الروز، عندنا الدواره، عندنا les gratins تاع بطاطا، غراتان تاع ال dinde. هذو في الوصفات الجايه ان شاء الله. عندنا هذا المرقاز en sauce. شاورما خبز ولا؟ كراتا سلق اللي وريناها لكم. Escalope roulée راه يوجد. هذه تاع escalope roulée رانا نوجدو فيه العشيه. عندنا الروز مفور بال dinde راه ثاني يوجد ان شاء الله. رانا نخدمو دائما حاجه شابه عجبتهم قاعدين، رانا نديرو مفور dinde ومن قدام ان شاء الله عندنا مفور اللحم.